She works nights by the water. She's gonna stay so far away from her father's daughter. She's once alive, on for a baby, all on her own. No one will come. She's gotta save him. Coucou, bonsoir tout le monde, j'espère que vous allez bien. أتمنى تكونوا ملاح وتكونوا استفدتوا من فيديوهاتنا السابقة ونكون توفقت في إيصال الفكرة والشرح كان مبسط كما تمنيتوه. الوغ كما وعدتكم بدينا دروسنا في خيط الكليم ولا ترافيلو اللي هو مشروع ناجح في هذه السنوات الأخيرة وين دخل ريسامون الجيري سورتو. كاين بزاف بنات داروه كمشروع مربح. دونك حبيت نعلم هذوك البنات اللي ما يعرفوش لو كروشي، نعلمكم بالدروس الاساسيه في الكروشي باش تتعلموا وتستفادوا من هذا المشروع ان شاء الله. دونك في فيديوهاتنا السابقه درنا فيديو تعريفي لخيط الكليم ومستلزماته وثمنه وين يتباع كامل، ومن بعد درنا درس عن القاعدة الدائرية اللي هي هذه القاعدة بغرزة الحشو وكيفاش نتحصلوا على هذا الشكل تاع السنبولة ولا غرزة السنبولة. كما قلت لكم هو عبارة عن غرزة حشو وين نديروها داخل لو في هذاك تاع غرزة الحشو اللي من قبلها. فوالا، وهذه القاعدة يخدموا بها لي بانيي الدائرين هذوك ولا لي ساك هذوك ماكارون. دونك باش نديرو لو ساك ماكارون شغل جو بروفيت لوكازيون نفهمكم لو برينسيپ تاع لو ساك ماكارون. باش نديرو لو ساك ماكارون كي نكملو هذه القاعده بيان سور نلحقوا القطر اللي حبيناه، ومن بعد واش نديرو نكملو باش نديرو العرض هذاك تاع لو ساك. واش نديرو نكملوه 3 اسطر ولا زوج، سا ديبون الخط تاعكم ولا غليظ ولا رقيق. ومن بعد نديرو غرزه واحده في كل غرزه، ما نديروش تزايد، نديرو 3 اسطر بغرزه واحده في كل غرزه. فوالا، بعد وحدو هذاك السطر ينطويه بهذه الطريقه. فوالا، ويولي لنا هذاك الشكل تاع العرض تاع لو ساك تاعنا. وفي لي بانيي كيما هذا لو بانيي اللي رايحين نديروه معكم وين يحطوا فيه لي كوسميتيك وكامل، يحطوه في لي شامبر ولا في لي سال دو بان، ولا نديرو هذا السلسله اللي تسيباري بين القاعده والارتفاع تاع لو بانيي. والارتفاع هو عباره نفس الشيء مع لو ساك ماكارون، هو عباره عن سلاسل عن اسطر بلوتو بغرز السنبله. دونك نبداو بسم الله. رايحه نعاود معاكم كيفاش نغلقوا السطر. اللي ما شافوش دروسنا السابقه رايحه نحطهم في صندوق الوصف ان شاء الله. دونك باش نغلقوا السطر تاعنا ندخلوا لو كروشي تاعنا في لو في هذا تاع هذه الغرزه، يخرج لنا بهذه الطريقه. نجبدوا الخيط تاعنا نتحصلوا على حلقتين فوق لو كروشي. واش نديرو ندخلوا لو كروشي تاعنا. شوفوا غرزه الحشو تاعنا عندها جهه خلفيه وجهه اماميه، ندخلوه في الجهه الخلفيه هكذا ونجبدوا الخيط تاعنا نخرجوه من هذوك زوج حلقات بهذه الطريقه. اي فوالا، هكذا تغلق معنا السطر. باش نديرو هذيك السلسله ندورو القاعده تاعنا بهذه الطريقه، نكبروا شويه هذيك الحلقه، ندخلو لو كروشي تاعنا، ندخلو لو كروشي تاعنا في لو فيد هذاك اللي نشوفوه منين خرج الخيط بهذه الطريقه. نجبدو هذيك الحلقه
فوالا نقصوا لها بيان سور بهذه الطريقه. نجيبوا الخيط تاعنا نديروه مور هذيك الحلقه ونديرو غرز منزلقه بين غرز الحشو. ندخلو لو كروشي تاعنا في هذا لو فيد، نخرجوا الخيط وندخلوه ديراكتومون في هذيك الحلقه. فوالا ونجوزو على كامل السلاسل. نكمل مع هذه السلسله ونولي لكم. كيما راكم تشوفوا رايحين نديرو بهذا لا كولور اللي هي لو غري، باسكو هذاك الخيط لو بلون هذاك سيتي با دو لا بون كاليتي، دونك قلت ندير لكم بلو غري هذا تالمون شفتو بلي جو بارابور لو بلون هذاك جا مليح. دونك كملت السطر تاعنا لحقت الاخر. نكمل معكم هذه الغرزه ونغلق السطر. نزيد هذه. فوالا هذه هي الغرزه اللي درناها للسلسله. ندورو القاعده تاعنا بنفس الشكل، بصح في هذه الخطره ما نجبدوش الحلقه، نخلوها في بلاصتها، ندورو غير الخيط جوست لو فيل. واش نديرو غرز الحشو، بصح وين نديروهم؟ ناخذوا القاعده تاعنا نمسكوها بهذه الطريقه، نشوفوا السلسله اللي درناها من هذه الجهه، نحكموا لو كروشي تاعنا ندخلوه في السلسله هذيك وين لي دو فيل تاع السلسله، زوج خيوط تاع هذيك السلسله يكونوا فوق لو كروشي، ونجبدوا الخيط تاعنا ونديروا غرزه الحشو بهذه الطريقه. نكملوا كامل السلاسل. ندخلوه هنا بون يجيكم شويه صعيب، ديجا خدت الكليم هو صعيب، ومع هذه السلسله تجي شويه مزيره، دونك لازم تفيريفيو باش ما ديروش اخطاء. وما تزيروش بزاف الغرز تاعكم وما تسرحوهمش بزاف باش تجيكم الشكل شباب ماشي معوج. نكمل هذا السطر ونولي ثاني معكم. دونك كيما راكم تشوفوا كملت السطر تاعي. باش نغلقو نزيد اخر غرزه، ندخل لو كروشي تاعي في هذا لو فيد، نخرج الخيط ونغلقوه بنفس الطريقه. ندخلو لو كروشي في الجزء الخلفي تاع الغرزه تاعنا الاولى ونخرجوه من زوج حلقات هذو. اي فوالا هكذا تغلق معنا السطر الاول. كيما قلت لكم ما تزيروش بزاف بهذه الطريقه. واش نديرو؟ نكملوا السطر الثاني تاعنا بنفس الشكل اللي درناه في القاعده بدون تزايد. ندخلوا لو كروشي تاعنا في لو في هذاك تاع الغرزه تاعنا ونديروا غرزه الحشو في كامل الغرز بهذه الطريقه. نديروا غرز الحشو
في لو في هذاك تاع غرز الحشو السابق. دونك انا نكمل الارتفاع تاعي، السطر الاسطر تاعي. كي نلحق السطر السابع نولي لكم، باسكو انا في هذا لو بانيي رايحه ندير 7 اسطر ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا راني وليت معكم. لحقت حتى للسطر الخامس، لقيت الخيط مقطع. حبيت نمد لكم هذه الفكره باش ما ديروش العقده هذيك كي تجمعوا بين هذو الزوج خيوط. دونك تخليو قيس هذا الجزء تاع الخيط وتخليو براسك نفس القيس من الخيط الزاوج. واش نديرو؟ تكملوا الخدمه كي شغل ما تقطع لكمش الخيط، تجبدوا هذاك الخيط الجديد بهذه الطريقه وتكملوا. كي نكملوا كامل الباني تاعنا نوري لكم كيفاش ديروا الخيط هذاك اللي بقى. دونك كي درنا هاد الغرزه نجبدوا الخيط تاعنا، الخيوط هذوك اللي بقاو لنا هكذا باش ما يبقاوش لي فيد بين الغرز، ونكملوا الخدمه تاعنا. دونك راني لحقت للسطر الخامس، بقاو لي 2 اسطر نكملهم ونكملوا مع لو باني تاعنا. دونك نكملهم ونولي معاكم. كيما راكم تشوفوا راني كملت لو باني تاعنا، لحقت للسطر السابع. رايحه نغلقوا معاكم بهذه الطريقه، بنفس الطريقه اللي نغلقوا بها الاسطر تاعنا. فوالا، وقلنا نديروا هذه السلسله اللي هي عباره عن غرز المنزلقه بين غرز الحشو اللي تشكلنا هذه السلسله اللي درناها من قبل باش نسيباريو بين القاعده والارتفاع تاع لو باني تاعنا. دونك واش نديرو؟ ندخلو لو كروشي تاعنا في لو فيد هذاك، نجبدو الخيط تاعنا ونخرجوه ديريكتومون من الحلقه تاعنا بهذه الطريقه. نفس الشيء في جميع الغرز. نكمل هذه السلسله ونولي معكم. كيما راكم تشوفوا كملنا مع السلسله تاعنا. باش نغلقوها انا هذا واش بقى لي من الخيط، دونك سي با لا بين نقطعو. نتوما قطعوا قيس هكذا، خرجوه من اخر حلقه. واش نديروا له؟ ندخلوا لو كروشي تاعنا في اول حلقه درناها ونخرجوه في الوسط بهذه الطريقه في وسط الحلقه، ونجبدوا الخيط تاعنا. وفي اخر حلقه درناها نديروا نفس الشيء، بصح لو كروشي تاعنا ندخلوه من الفوق بهذه الطريقه. كملنا مع لو باني تاعنا. ندخلوا الخيط تاعنا لداخل هذاك الخيط اللي بقى، وباش نخبيوه كاين 2 طرق. يا اما ناخذوا ابره التنظيف، نديروا ابره وندخلوه من الداخل بين هذوك الغرز، ولا ندخلوه بلو كروشي بهذه الطريقه. ليسونسيال ما تخليوش هكاك. بهذه الطريقه ندخلوا مم هذوك
الخيوط اللي خليناهم لداخل بنفس الطريقة. وهكا كملنا لو باني تاعنا. بقالنا نديرو هذا لو بابيون. دونك ناخذو اون كولور ديفيرونت على لا كولور تاع لو باني تاعنا، نشوفو ان بوين في لو ميليو هكذا، ندخلو لو كروشي تاعنا في هذه الغرزة وين لي دو فيل تاع هذيك الغرزة يكونوا فوق لو كروشي، ونجبدو الخيط تاعنا بهذه الطريقة الفوق. تشكلنا الجهة الأولى، ندخلو من الجهة الأخرى باش نجبدو لو بو تاع الخيط تاعنا من هذه الجهة. بهذه الطريقة نسيو نمانيبيليوها ونسقموها. وتقدروا ديروا هذا لو بالشرائط هذوك اللي يتباعوا عند لوازم الخياطة. كاين شرائط شابين ديروهم يخرجوا هايلين في لي باني هذو. دونك كملنا مع الدرس تاع اليوم وين شفنا كيفاش نديروا هذا لو باني. في الدروس المقبله ان شاء الله نشوفوا كيفاش نديروا لو ساك ماكارون. ونتمنى تستفادوا من هذه الدروس اللي نقدمها، ولا عندكم اي شيء حبيتوا تستفسروا عليه ما عليكم الا تخليوه لي في لي كومونتير، ونتمنى نفيدكم ان شاء الله. سلام.